القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقال الله تبارك وتعالى: الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله: ولا إله غيره إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين. لم يكن أحد أحرص من النبي صلى الله عليه وسلم على هداية الناس، بل كانت أمنيته أن يهتدي الناس جميعا وأن يسلموا ويدخلوا في جنة رب العالمين وينجوا من عذاب الله. ولذلك كان يقول قال ربنا له: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. ليس هناك شيء أهدى أو أكثر تأثيرا في القلوب وهداية الناس من كلام الله، من القصص العجيبة التي مرت بي أثناء تجوالي في الدعوة إلى الله. أني كنت في بعض البلدان فوجدت شابا من المهتدين من المسلمين الجدد يلبس ذلك الثوب والعمامة، وعليه لحية شقراء جميلة، فجلس عندي وسلم علي، فسألته كيف كانت بداية هدايته وما السبب الذي أدى به إلى الإسلام، فذكر لي أمرا عجيبا. قال: أنا من فنزويلا في جنوب أمريكا. قال جاءت جماعة للدعوة إلى الله عز وجل من بلاد العرب، ثم زاروا صاحبا لي من الشام من سوريا. قال: وهذا الصاحب لي من سوريا أنا وهو كنا نتلاقى يوميا ونخطط أين نذهب، فنعربد ونسكر ونلعب ونلهو مع البنات. قال: فكنا في ذاك اليوم في العصر جالسين نخطط أين نذهب الليلة، فإذ بثلاثة من هؤلاء الدعاة يدخلون علينا ويسلمون علينا ثم يجلسوا، ثم جلسوا فبدأوا يكلمون العربي الذي هو صاحبي، يكلمونه باللغة العربية. قالوا: أنا لا أفهمها، وهو يستمع وأنا أستمع، أنا متعجب. قال: ولكن كان هناك أحد الجالسين لم يكن يتكلم، إنما كان يتمتم بفمه شيء لا أسمعه، لكن يقول لي هذا الشاب كأن هذا الشخص الذي كان يتمتم بفمه شيء ما يخرج منه ويدخل في قلبي. فما أن انتهى المجلس حتى استأذنوا وذهبوا، وأنا لا أعلم ما الذي صار،
لكن شيء ما جذبني، خصوصا الذي كان ساكتا ولم يكن يتكلم إلا أنه كان يحرك شفتيه. قال: فقلت لصاحبي لما ذهبوا: ماذا قال هؤلاء؟ فقال لي مستهزئا: هذه خرافات اللي تسمعوها في الكنائس نفس الشيء عندنا موجود، فيتكلمون عن أشياء ما خلك منها وخلنا نذهب نلعب. قال: فأبيت. قلت: لا، أنا أريد أن أفهم كلام هؤلاء كان عندهم كلام مهم. فقال لي: هذا ما الذي أصابك؟ سامك منهم، اتركهم. قال: فأصررت عليه، قلت له: أنا أريد العنوان اللي أعطوك إياه أعطيني إياه، أنا أريد أن أذهب إلى هؤلاء وأسمع الكلام الذي قالوه يترجموا لي. قال: فانتهيت إليهم أنا بنفسي، أخذت العنوان وذهبت إلى مكان مقرهم والمسجد الذي هم فيه، فأتيت إليهم ودخلت عندهم وقلت: أنا سمعت منكم كلاما ما فهمته، أريد أن تفسروا لي. قال: فجلسوا معي وفسروا لي الكلام بلغتي، وفهمت وأسلمت ونطقت بالشهادتين، وهداني الله عز وجل. ثم ما كان منه إلا أن يذهب ويسافر إلى البلاد الإسلامية ليتعلم الدين. أنا لما رأيته ما كان يخطر ببالي إلا أنه مسلم قديم من هيئته ولباسه وذكره وعلمه. العجيب أيها الإخوة الكرام، والعبرة من هذه القصة الله يهدي من يشاء. هؤلاء قصدوا واحد والله أراد الهداية لواحد آخر. الأمر الآخر لم يتأثر من المتكلم كتأثره من الذي كان يقرأ القرآن وكان يتوجه بالدعاء إلى الله لهدايته. نعم أيها الإخوة الكرام، ما أحسن القصص التي أدت إلى هداية الخلق. أسأل الله أن يهديني وإياكم والمسلمين أجمعين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.